أبوك لو عايش قرب منه واكسب رضاه وعامله زين، احفظ مقامه وراعي لسنه وشيله فوق الراس والعين. ما تطولش في غيبتك عنه، خليك حريص على الود أمين، على قد ما تقدر اشبع منه حتفهم معنى الكلام بعدين. لما العمر بتاعه يزول وتعرف انه عمود البيت ويتهد بعد عينه على طول، ساعتها حتندم وتقول يا ريت، يا ريت العمر يرجع ويطول، يا ريت بقيمت ابوي حسيت، كان شايل عني كل الحمول، تقيله قوي وشلتها نخيت، مات اللي كنت عليه مدكول، من وقت ما على الارض حبيت، وعن كل حياتي كان مسؤول، وتحت جناحه انا تربيت، وعلى يده علمني الاصول، ومن علامه الخير جنيت، حتقعد مع نفسك وتقول وحشني يا بايا وليك حنيت. واه لو ينفع اشوفك تاني واحكي لك عن سوء الحال وعن حاجات كتير وجعان، واشكي لك من عم وخال، من بعدك الفرحه مخصماني ولا مره سالت عني سؤال، وهموم الدنيا محوطاني ونسيت شكلها راحت البال، وكل يوم بتزيد احزاني والدمع في عيني مش بطال، بس اكتر حاجه مصبراني ودايما فخور بيها وفرحان سيرتك يا بايا اللي مشرفاني، ورافع راسي في كل مكان وفي اي حته الناس عرفاني بيقولوا لي يرحم ابوك زمان، كان راجل سبع ولي هيبه في وقت الهزار ووقت الجد، ومن صغر سنه لحد الشيبه كان بالادب واقف على الحد، وعمره ما طلعت منه العيبه وكان حكيم في القول والرد، كان جواه حنية وطيبة بيسامح وما يشيلش من حد. سمعت كتير وشفت كتير وعرفت ان انت تاج على الراس، ربيتنا على العز وعلى الخير وعليتنا ورميت لينا اساس، عشت كبير ومت كبير وسايب تاريخ بشهادة الناس، الله يرحمك يا ابو